السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المشاهدين في قناة فنون الغاية المصرية، قناة مصطفى خفاجة، في أكبر مجمع للحمام في سوق السيدة عيشة في مصر. وإن شاء الله هنلتقي بأكبر غواي الغاية المصرية، وهنبتدي بعم فرحات. عم فرحات أكبر غواي مصر والوطن العربي، والحاج أحمد فرحات من الغواي اللي معدودين على الصوابع. معايا طبعا الحاج محمد العربي، غني عن التعريف، وراجل يعني ذو القيمه في الغايه المصريه. ان شاء الله عايزين نسالك سؤال يا عم فرحات، ايه رايك في الغايه المصريه دلوقتي في العصر اللي احنا فيه، ولا زمان كان افضل؟ لا، زمان كان افضل طبعا. من ناحيه حاجات كتير. النش. كان النش والفرخ وكله. طب احكي لنا كده، كان النش زمان؟ لا، كان وضع تاني خلاف دلوقتي. النش كان مزاج ومتعة، وهي جيت نش، مش جيت قفش حمام وبس. كانت جيت متعة. وبالنسبه للحمام اللي احنا بنشوفه دلوقتي في النش، حمام زمان كان افضل كتير. الغواية كانت كويسة، وبعدين كانت الغواية في المنطقة، كل منطقة بيحترموا بعض وبيتفقوا مع بعض، عايزين يتمازجوا. محدش يزود، محدش يرمي حمام يشتريه، محدش يخبط، محدش يسقط. مش مسألة يعني كلهم يفتحوا في مواعيد وياخدوا مع بعض، وبعدين المجال بيبقى ممسوك في العالي، وحمام وزار وحمام كويس وحمام مخدوم. مش شغل فطاطرية تفتح وحط وامسك يعني. وبعدين كان عندهم خبرة، وبعدين لو واحد غلط ولا واحد عك كانوا بيقولوا له كده غلط وهيبقوا يحاسبوه. ما يعملش كده عشان كله يتمتع ويتبسط. صح. ما حدش عايز يتبسط دلوقتي. اهم حاجه ايه؟ يجيب حق الكلفه لكن احنا اللي بنشوفه دلوقتي يا عم فرحات ان مفيش نش. بس انتوا طبعا في غيتكم اللي احنا اتعلمناها، ان احنا كان الحمام كان بيحصل عمليه ايه، شد وجذب. يعني مثلا انا بروح اخد مع عم فرحات، بنروح ونيجي بالحمام ونخش مناطق تانية، فاهمني؟ دلوقتي مفيش الكلام ده. لا، دلوقتي عاملين غيات حلوه وغيات عاليه، ومفيش اصول وما يعرفوش. واحسن حاجه عليه الغيه وعاملها المصاصه فراخ، يطلع يلاقي فردين ثلاثه حاطين، يقول لك انا مسكت ايه؟ انت تمسك فرد حمام راجل شنب، تبز عليه مره واثنين وثلاثه وتعرف تلعب عليه وتمسكه. مش مساله مسك، الغيه مش مساله مسك. دلوقتي في غيات عاليه كتير وامكانيات اعلى احسن من الاول، بس مفيش فهم. صح. شوام امكانيات النش. عايز يجيبه النهارده يجيبه بكره. وبعدين كان مثلا دلوقتي طالعين لي في حاجه جديده، ياخدوا المنطقه دي يرموا حمامهم، ودول يجيبوا حمامهم يرموه من عندهم. هي مراسلات. حمام الوزاره ده ملوش غير يترمي بس من بابه. ما اخدش انا حمام اروح ارميه من منطقه ثانيه، غلط. انت كده بتهين الحمام يا عم فرحات. بتشتته، وبعدين بتبهدله ببهدل ريشه. الفرد حمل ما بتفتح له يكون مخدوم، لو ما وقعش من وشه يعورك وهو طالع، عارف ميعاده وعارف طلعته. الحرام كله وزار، وبعدين ما بتقلوش في الريش. وبعدين الغايه كانت بتربي الزغلول بايديها، مش دلوقتي تقول لك هات شبابات وربي ووصلوا وارمي. لا مفيش. انا عايز اسالك سؤال يا عم فرحات، هو انت بتقتنع بموضوع ان انا اجيب اوله وطايره عند فلان واخدها اربيها عندي وتثبت؟ هل انا كده بيبقى فرد الحمام عتره، ولا زمان افضل؟ زمان انا كنت بربيه باسلوبي وبطريقتي، زي انا مثلا مدرب او استاذ في مدرسه، بعرف اعلم العيال من صغرها، بربيه، واخد بالك انت؟ وبقدر مثلا ايه بنشره، مفيش اسوس ما بسلوش مع السرير بيض، ما تعملش نشر، بنشره شات كويس، مضروب جرده كويسه، بثبته كويس،
انما لما باخده شاب انا عارف هو طالب متربي ازاي ده. وبعدين لما عقبال ما يقعد عندي يكون كبر وعجز وجلد وقال الشاب ده ما ينفعش. زمان لما كانوا بيلاقوا الفرد الحمام العترة هو انا كلمت يقعد معاك في المجال 5 و6 سنين، هو انا كلمت مع الناس. ما بيقولش على الغاوي ان هو يبيعه، بيعمل ايه؟ بيعززه، يقول لك انزل افرخه. لا ما هو اصل الفرخ ده موال تاني. يعني فرد حمام لما باجي انا مثلا عايز اربي زغاليل بنزل حمام بفرخه. ده فرد كبر بقى 7 8 سنين عندي وليه ماضي. ده عمره ما اتقسم بيه مع حاجه، عمره ما اتاخر، عمره راجل في الدنيا. باخده فرخ وابنه بيطلع راجل ثاني. وبعدين الصعب ياخد نتايج. يعني ابن الفرد الكبير ما يعرفش. ابن الشاب الصغير كانوا يقولوا عليه 2 ولا 3 مش قاعد يسترخ موت ولا يبقى قاعد. بس زمان يا عم فرحات على ايامكم بصراحه كنا بنشوف الصافي ده طاير والقشر بندق والشكروته، لكن دلوقتي احنا بنشوفهم في سلكات. لا الحمام اتعمل زي العصافير دلوقتي في التجاره. الاول كان اتخن فرد حمام مهما يكون جماله كان طاير وسايق. وبعدين بيركزوا الاول زمان على العتره. يكون فرد غزار وناصع وعتره. حتى لو فرد فيه اجمل تقليب وعياله عيله يعرفوا منه ما يحبوش. دي كانت الغيه نشي والمتعه في النشي. صح. الجمال في النشي كل يوم تشوف فيه جديد وعمرك ما تزهق. بس عايز اللي ايه ينشي الاصول والغوايه تتفق مع بعضيها. مثلا ما فيش حد يتزوج، ما حدش يرضى يشتري، ما حدش يخبط، ما حدش فاهمين الغيه عايزين يتمتعوا. انما دلوقتي ما فيش متعه. او عايز يطلع ياخد مع واحد يزود عليه وينام بيه. مسك له ما مسكوش يبقى هو في الضباب. شغل الفطاطريه ما ينفعش. زمان كانت تلاقي الغيات يا عم فرحات رغم ان هي ممكن تلاقيها بوس، بس لما تيجي تخش لا ما كانش فيه امكانيات زي دلوقتي. تخش تشوف الحمام اللي فيها حمام يبهر يخض. لا الغايه كانت من الجمال كان يجي حاسن وعلى السيبان كمان. الاول كان زمان بيهتموا بالحمام وبيخدموا الحمام، وحتى والحمام كله سايب في الماشي. حتى لو فرد راحوا فرد ولا فردين بيبقى نازل مبسوط يقول لك انا ضاع لي فرد ولا فردين بس النشي كان جامد النهارده متفتح. انما مش واخد فوق دماغه ويزود ونتي على طول على زغاليل على كبير كشري واقول انا لا. الحمام بيبقى في العالي دلوقتي الحمام بيكنس الاسطح. طب اقول لي بقى بيرموا من كل يرموا عندهم يوم والتاني يوم يرموا. لا ده يتحمل. لا احنا اللي شايفينه دلوقتي في الغير مصريه ان هي ايه؟ بعدين ما فيش الغايه كانت بتربي لبن الصافي. دلوقتي كشك وشواري وشامي وكريز واسترالي بس ده حاجات يعني ما عندهمش خلفيه. هو خشب بس يا عم دلوقتي، خشب يا عم تطلع فرحات. غيه ولا الفوق كأنها فندق. وبعدين بس مفيش حمام. مفيش حمام ومفيش فهم في يربي حمام. مش بالعلوة. دلوقتي بيتباعوا بالعلوة الغيه. الدابة اعمل حرامتين ومتع الناس. انت تتمتع وتمتع الناس. كانوا جايين في كل الشارع. وبعدين نسبة حرامة الضريبة لما تكون انت غاوي نسبة بسيطة مش زي الوقت. وبعدين الحرام دلوقتي دخل على بعض. كان في ناس زي زمان. سامعين يا جماعه؟ احنا بنتكلم في الغير المصريه القديمه غير الغير المصريه بتاعت دلوقتي، بتاعت ان انا اخطف واحط وبتاع والقصه اللي احنا فاهمينها دي. وهنخش بقى على اخويا محمد عربي. طبعا غني عن التعريف من الغواي برضو اللي بيتعدى على الصوابع. محمد بص دلوقتي هنتكلم احمد عن زمان ودلوقتي. زمان انت لو انت شاب انبهارك بالحمام بيبقى اقوى من دلوقتي. يعني مثلا عم فرحات دلوقتي هو شبع غير حمام، يعني وصل الاحتراف فمش هيوصل يعني ايه مش هيبدا من اول وجديد. فانت لو انت الاول بداتها بتبدا ثواني الاغاني ده محمد بتبدا مثلا في غايتك من اول مثلا بتبقى انت شاب صغير ومستوى قليل انبهارك بيزيد. ايوه في تقدم بتشوف انت الاحسن فانت عايز توصل عايز توصل للاعلى. طب انت النهارده وصلت مثلا مستوى
الحمد لله رب العالمين كل انت يعني يكاد يعني يكون مستوى قوي. هتعرف من الحمام بعد كده. صح. دي خلاص. حقيقة. انا النهارده خليك انت مثلا غاوي قشر بندق في مصر وغاوي قشر بندق في مصر معدودين على الصوابع. طبعا. تعال النهارده اللي عنده قشر بندق حر اما بيجي يشوف اي قشر بندق بيعرف منه. ايوه ما يحبوش. طب ليه؟ عشان زفرت. وعشان عنده عشان عنده عنده البيوت. راس ومحافظ عليه. فانت انبهارك من اول نشأتك غير انبهارك من اول ما انت بتخدم غاية حمام او خلاص وصلت فيها المرحله. لكن زمان ودلوقتي الاول كان في تنظيم، الاول كان في تخصص. يعني مثلا ما اروح عم فرحات عارف لو عنده سفرده كويس اروح على عم فرحات كانوا متخصصين. لكن دلوقتي ممكن تلاقي اللي ماشي ايه، فاهم يا سعد؟ اللي ماشي ايه. انا النهارده الموضه مثلا الموضه ماشيه مثلا السنه لان في امكانيات عاليه الوقت اللي احنا فيه ده يا محمد. يعني في امكانيات عاليه وفي سلكات على اعلى مستوى وفي غير على اعلى مستوى، بس مفيش رقي بالحمام ولا اهتمام بالحمام زي زمان او بكثره الحمام الحلو. انت عارف الاول يا احمد كان الاول اللي بيشتروا يعني ممكن زمان كانت الدنيا بسيطه، كاد يكون نقول ايه فقيره، مش هنقول غني، يعني حاجه منبهره او حاجه زي الوقت. الفكره انت فاهم ازاي؟ دلوقتي غير فكره زمان. بالظبط. ممكن تكون مثلا الحمامه كانت قليله زمان، قليله بمعنى ايه؟ مش قليله مستوى. وممكن يكون يا محمد برضه حته الامراض هي اللي عملت لا ده الامراض، دي. لا الامراض دي موجوده في كل عصر. يعني بس ما مثلا كانتش بالنسبه دي يا محمد زمان. لا النسبه دلوقتي دي النسبه اعلى كتير. لان حتى الاكل حتى تصنيف العلاجات اللي بقول لك بيشرح تصنيف العلاج عم غلط. فرحات الاول كنت انت من زمن الزمن كنت بتاكل فين؟ دور صيف وفول بس. دول صيف وفول. النهارده ممكن تخش بالخلطه في 10 اصناف. صح. ده حقيقه. وال10 اصناف كل صنف منهم حامل مرض. عشان التبخير يا جدع انت عندك السالمونيلا كام نوع؟ في عندك اي مرض جهاز تنفسي كتير. التنفسي ده يعني من قبل الالفينات ما كانش في حاجه اسمها تنفسي. ما كانش في حاجه اسمها تنفسي. ده هي كانت كلها كان ممكن تيجي ايه؟ هي الروشه وكانت تيجي مده معينه وخلاص. بالظبط. او مرض كان ايه بقى؟ كان مرض العين وكان كانش تنفس، كانش داخلي. لا كان خارجي. كان خارجي بس. دلوقتي الداخلي اكتر من الخارجي. غاية الحمام بقى دلوقتي برضو صعبت عن الاول. لا هي فيها مميزات وليها عيوب اكتر من مميزات. اول حاجه عدد الغوايه كتر. يعني عدد طب ده غواية المفروض مصر. معلش يا محمد انا اسف، يعني عدد الغواي كترت، الامكانيات بقت اعلى في موضوع النت والسوشيال ميديا، وانت ممكن تبقى قاعد في بيتك في حاجه وبتستفيد من على التليفون. الاستاذ زمان كان اكتر من دلوقتي. الاستاذ المعلم كان اكتر دلوقتي. يعني انت دلوقتي في غوايه كتير قوي لكن ما فيش اساتذه يعلموا غايه الحمام. صح. فانت دلوقتي ممكن تلاقي مثلا وفي ناس بتبقى يعني عندها المعلومه وبتبخل بيها. بقول لك يا احمد صلي على النبي، انت كنت ممكن مثلا زمان من زمن الزمن ومن قبل جيلي كمان كنت تلاقي ممكن 10 غوايه اللي قاعدين على الغيه كلهم محترفين. حقيقه. دلوقتي ممكن تلاقيهم ال10 اللي قاعدين على الغيه فيهم واحد والباقي مستمعين وياريتهم حتى بيطبقوا في الغيه صح. وفي اللي بينجح، في اللي بيفهم، في اللي بيغير من فكره. ما الحمال انا النهارده انا رحت عند احمد ولقيت عنده مستوى كويس قوي. هو وصل له من يوم وليله؟ لا ده تعب وشقه ايوه بعد اجتهاد. وقابلك عيوب انت خرجت منها كتير. قابلك حاجات في غايه الحمام انت كنت مدخل نفسك فيها وكانت بتضرك. صح. ده تغيير الدم ده لوحده ده عايز عايز عالم تاني. يعني انت حتى لو وصلت اللي انت معالج وانت تخدم فرد حمام كويس قوي، لا وتغيير الدم دي عايزه حته ثانيه. حته اللق ولمسه. ايوه. وحاسه بالحمامايه. بس انا متهيألي يا محمد ان دلوقتي الامراض كترت عن الاول. ايوه طب النسبه عاليه. تاني حاجه الشهبات اللي بتطلع في الحمام اللي هو ملوش لازمه. الاول كان الغاوي ممكن يمسك فرد الحمام يقعدوا في الباب سنه ما يديلوش الا لقوا. ما هي بص يا عم مصطفى معلش بعد احترامي ليك برضو السؤال ده بيطرح نفسه كتير قوي في حته ايه؟ انا النهارده ايه غيتي؟ يعني ايه غيتي؟ يعني النهارده انا راجل بنش فبستثنى حمام كتير. يعني انا بستثنى حمام كتير. يعني ايه بستثنى؟ ممكن فرد حمام راجل في النش مش عارف الاقي له انتهى تركيب. فريز يا احمد ما بقاش في فريز. ما هي دي المشكله. في حتى برضو النهارده حتى في الفريخ اللي في سلاكه اللي المفروض ده اكتر واحد
بيتحط له عامل يا جدع، ان صدق هو وأؤمن بالله انا بلاقي فريخه بينزلوا حمام اقوى من اللي عندهم. ما ايوه. بيعرفش، ما هو ده ما بيعرفش يكشفوا. ما هي دي قله خبره يا محمد، دي قله خبره. بس حته لا، هو ممكن ده قله خبره ليه؟ ان ده خدها جاهزه، ما تعبش فيها ووصل لها بالعافيه، لا وصل لها بسهوله بالماده. انت واصل لك ازاي؟ لكن انا بتكلم النهارده فرق ما بين النشيش وفرق ما بين الفريخ. حتى الفريخ اللي في السلاكه اللي بنقول عنده رقي في الحمام، عشان ده راجل في سلاكه وقافل على حمامه، فالمفروض ان هو بيستحسن حمامه، والمفروض ان هو بيرتقي بحمامه لاعلى مستوى. النهارده حتى في لقوه بيخطأ كتير. ايوه صح. ودي قابلتها انا شخصيا، قابلتها مع ناس كتير في حته اللي بيفرق. يعني ممكن لا مؤاخذه فرد حمام يبقى عندك صافي كويس قوي ايا كان بقى شكله او تقليبه او لونه، انت فاهمني؟ ايا كان شكله او تقليبه او لونه، ممكن برقبه صفرا ادي الازازيه، ممكن برقبه خضراء ادي السكريه. ليه؟ احنا مشكلتهم ان هم بيبصوا على حته تكوين العظم بس، يعني الحته دي بس اللي هيبهر الرواي ما هو العظم واللون، ما هو تكوين ولون. ما هو المشكله بقى في الغاوي اللي ايه موجود حاليا. ما هو ده اللي بقى بقول لك عليه. ماشي، ما هي دي ده الحاسه. تغيير الدم، وهو ده كل حاجه في بيت الحمام. لما توصل للمرحله دي اعرف ان انت وصلت لمرحله كويسه. ماشي، هو ده الحمام اللي مش عنده خدمه لمسة. بس. ده اللي عنده لمسه يا محمد. مين كم واحد بقى عنده لمسه؟ لا مش كتير، قليلين. دي ما انا اشوفها مش كتير. ليه؟ بدليل يعني إن انا يا بشوف محمد، حمام كتير. انا يا احمد يا فرحات، انا ضد ان مثلا واحد يقول لك ايه فرد الحمام تكوين. لا, لا. انا فرد الحمام تكوين ولون. تكوين وتتييب بتاعه